السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا انت لاباس، الحمد لله. شو يقول لك؟ ويقول لك اوروبا، يقول لك اوروبا كفار وبلاد الكفار وما عندهمش الدين وكاع. وحنايا كي يلحق العيد الكبير، عيد الاضحى، الكبش اذا كان يدير من قبل مليون تولي تبيعوه للناس 6 ملايين. وشو هنا في اوروبا؟ شوف شوف هذا اليوم، ها شوف الحراقه حنايا، شوف احسب احسب، ست ورقات 10 يورو، 10 10 10 10 10. وهذه كارطة Deichmann، عاوينا فيها الكود هنايا تاع ال PIN. هذه تاع magasin تاع صبابط ب 40 اورو، راك فاهم؟ 600,000، 600,000 تاع البلاد. تروح تدي صباط باطل، تعطي له الكارطه هذه يعطيك صباط باطل جديد. وهذه 60 اورو تروح تشري بها جاكيطه من هذا ال C&A، يعرفوها الناس اللي عايشين في اوروبا، راك فاهم؟ باش تشوف باللي حتى وقت تكون حراق في اوروبا يعاملوك معاملة تاع انسانيه، وفي البلاد لا لا، ما يعاملوكش المعاملة هذه. في البلاد عندك تسوى، ما عندكش ما تسواش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يبقى لجنا كاع. هيا السلام عليكم.